télécharger donc les dépendances de Beck. Voilà, effectivement, hein. Alors, غير نتفكروا شويه هاد لا ليست ديال لي بروبريتي اللي عندنا. دونك قلنا الاولى سي بوغ l'URL ال و لو نون ديال الباز دوني. الثانيه سي بوغ لو نون ديوتيليزاتور الباسورد. هذيك شو اس كيو ال باش يبين لنا لا روكيت اس كيو ال. دي ال اوتو بوغ هادي عطيناها ابديت غادي يكري لنا لا باز دوني. هادي ماي اس كيو ال ديالكت باش يجيو لنا دي روكيت اس كيو ال ادابتي على حساب ماي اس كيو ال. هادي سي لو نيميرو دو بورت ديال لو سيرفور. والبريفيكس والسيفيكس هادو باسكو كاينه واحد، قلنا كاينه واحد البين عند سبرينغ هي اللي كتكلف لنا بتو سكي افيتاج، كتكلف لنا بالفيو ديالنا. دونك عندها دوز اتريبيو اللي هما البريفيكس والسيفيكس اللي كياخذوا هاد لي فالور هادو. الفيو راه ماشي زعما ديما خاصها تكون فيو، راه تقدر تعطيوها اي حاجه. حنا كنا بلوتو الدوسي اللي كنا خدمنا فيه اللي كنا حطينا فيه لي باج جي اس بي كنا سميناه فيوز، وهذه سي بوان جي اس بي قلنا سي سون لي باج جي اس بي اللي كانوا عندنا بلوتو باسكو خدامين بالتكنولوجي بوان جي اس بي باش كنريتورنيو لو نون ديال لاباج اللي غادي نمشيو لها. دونك كيعطيها بوان جي اس بي على فان كوم سيفيكس. وي Ça marche. Donc هنا بدلتي لو نون الباز دوني. دونك الباز دوني سميتيها ريلونسمون ياك. الوغ كريي هاد لا باز دوني. غادي خصني نكريها مانيوالمون. وي باسكو اللي غادي تكرياو دابا اون سبازون على هادشي اللي عطيتيه هنا اللي غيتكرياو هما لي طابل ديال لا باز دوني. داكوغ كيبان لكم البارطاج ديال وي كيبان لينا. بالنسبه لي طابل غادي يكونوا عندنا جوج، غادي يكون عندنا كليون. لا لي طابل قلنا ماشي غادي نكريوهم باسكو قلنا اون سبازون على لي زونتيتي غادي نخليو لي طابل يتكرياو. صافي دونك كاين دير نيشانغو بلوتو صافي سي بون كريتي لا باز دوني. دونك ما كاينلاش كريي طابل. صافي سي بون لا باز دوني تكريات. دابا غترجع لابليكاسيون ديالك وغنكريو لي زونتيتي اللي غيكونوا عندنا، لا ليست ديال لي كلاس كاملين اللي غيكونوا عندنا. دونك نرجعوا لهنايا غتكريي واحد الباكيج اللي غنسميوه comp.ondev.entities ياك. الوغ قلنا كاع غير باش نتفكروا هادشي شويه، كاع لي باكيج اللي غادي نكرييو خاصهم يكونوا دي سو باكيج ديال هاد الباكيج برينسيبال ياك. اللي هو كومبون رولونس. فوالا ايفيكتيفمون راه نحضروا نديروهم بلوتو نديروهم ماشي نحضروا نديروا شي باكيج ما يكونش ان سو باكيج ديال هاد الباكيج برينسيبال، ولكن لا ليست ديال لي زونتيتي اللي غادي يكونوا فيه ولا بلوتو لا ليست ديال لي كلاس راه ما غاديش بلوتو ماشي ما غيتعتبروش كوم دي كومبوزون ديال سبرينغ، مي ما غاديش يتسكاناو سبرينغ، ما غاديش يسكانيهم في الاول سامارش. دونك الا وي بغينا نسكانيهم راه خصنا نبقاو ناجوتيو ليهم ولا بلوتو في لا كلاس
de configuration ناجوتيو واحد لا نوتاسيون اللي هي component scan ونزيدوا لها هذاك الباكيج اللي بغيناه يتسكان. الوغ دابا دونك من الاحسن حنا نخدموا كاع لي باكيج اللي عندنا نخدموهم كوم دي سو باكيج ديال هذا الباكيج برينسيبال. دونك نبداو بالكليون هو الاول. بالنسبه لدابا هاد الباكيج اللي كرييت هنايا افيكتيفمون الباكيج ديال ديك كولونس. وي هذا سي ان سو باكيج. انت شوف غير باش يبان لكم هادشي مزيان دير كليك ضربوا على لو بروجي ندخلوا لا راسين ديال البروجي بروبريتي دخل لو بروجي من هذاك الفلاش خليك نيت تما في هاد لاباج ادغوات. ما غاديش يبان لي ما غيبانش لينا بلوتو غيبان باسكو على درتي البارطاج ديال كلشي باسكو النافيغاتور بان لينا. شونجيت فوالا دخل بروجي رولونس اس ار سي مين جافا. ها انت شوف شتي كيفاش كيكرييهم كوم هذاك البوين راه كتعتبرو كوم دي كيكريوهم هو دي دوسي لي باكيج. دابا بحال كوم راه سي ان باكيج فهمتي بوين رولونس بوين كتكريي فيه اونتيتي. دونك فوالا دونك راه سي ان سو باكيج ديالو. الوغ هنا كنشوف بان عادل قال لنا باش ما نساوش الديبوندونس ديال جاسبر. وي ايفيكتيفمون لا خصنا ناجوتيو الديبوندونس ديال جاسبر نخليوها من بعد فاش نوصلوا لي باج جي اس بي غادي ناجوتيوها وغادي ناجوتيو ميم ديال جيستيل باسكو التكنولوجيا اللي غادي نخدموا بها هي ديال جيستيل. الوغ دونك قلنا هنا غادي نكريو واحد لونتيتي كليون. دونك شنو غادي نعتبروا بان الكليون شنو عنده. الوغ الكليون غنقولوا بان عنده ان اي دي و نيميرو دو كونت كليون بحال هكا. كيبان لكم بارطاج ديال وي كيبان لينا وي سي باغ ديفو هو الا ما بريسيزيتيش هاد لا نوتاسيون صلاح الدين غيمشي كري لينا واحد طابل كليون بالسميه ديال سي ماجوسكول الا ما بغيتيش دير هاد لا نوتاسيون هادي ديال اروباس طاب. دونك غنعطيوه هنا واحد الاي دي بلوتو الريزون سوسيال سترينغ ريزون سوسيال ديال لي كليون ولا سوسيال. نقدروا نزيدوا واحد نيميرو دو كونت ديال الكليون. فوالا بيسكو هنا كرييتي لونتيتي فاكتور دونك نبروفيتيو نيت في هاد لابارتي هادي وقلنا بان ان كليون اشنو غيكون عنده. غيكون عنده بليزيور فاكتور سا مارش. دونك هنا غتكون عندنا واحد لا ليست ديال لي فاكتور بور شاك كليون. دونك غادي تكون وان تو ميني. غتكون عندنا ميني تو لا ريلاسيون انتر لي دو باسكو حنايا هنايا او نيفو ديال الكليون ياك. وي فوالا وان كليون غيكونوا عنده ميني فاكتور او نيفو ديال لا كلاس فاكتور غتكون عندنا اون ليست ديال لي كليون بلوتو فوالا غتكون عندنا ميني تو وان تما فوالا. مي هنايا جو بونس مي غادي تكون عندنا وان تو ميني حيت عندنا كليون عنده بزاف ديال لي فاكتور. فوالا ايفيكتيفمون وان كليون بور ميني فاكتور وفي لوتر بارتي ميني فاكتور بور وان كليون. دونك هنا غتكون ليست ديال لي فاكتور نسميوها فاكتور باس سي بون. وهنا نخليو لاسوسياسيون باسكو غنتريتوها دو كوتي ديال الميني. داكور بالنسبه لهذوك بالنسبه للمابين مع ايبرنيت جو بونس سي ميو نديروه نيشان بدي زانوتاسيون على نديروه في هذاك الفيشي الكونفيغوراسيون. ايفيكتيفمون فوالا من الاحسن نخدموا دابا بلي زانوتاسيون ديجا راه ما غاديش نخدموا بايبرنيت الا لاحظتي راه خدامين بجي بي ايبرنيت باسكو راه كنا قلناها في اخر مره فاش كنا خدمنا راه ما خدمنا دابا حنا ما خدامينش وكنا قلنا شنو زعما الفرق ما بين الا خدمنا بايبرنيت بوحدو وما بين الا خدمنا بجي بي ايبرنيت. صراحه ما عقلتش مزيان على الفرق بيناتهم. المهم باسكو قلنا جي بي هي سي اون سبيسيفيكاسيون ياك سي ان انسومبل ديال لي انترفاس و ايبرنيت سي لامبليمونطاسيون ديال جي بي دونك ما عرفتوش مزيان زعما او نيفو ديال هذا ديال الكود شنو الفرق اللي تيكون. بلوتو الفرق اللي كي وي
لا ماشي هذا بلوتو هو parmi les avantages مي هاد الفونكسيوناليتي عادل هذه ديال Spring Data. فوالا هذه ديال Spring Data مي بوغ وي مي بوغ جي بي ا هي لوتيليتي ديالها هي كتخليك تميغري ما بين لي زو ار ام رابيدمون باسكو الا عقلتو فاش كنا خدامين فاش ايفيكتيفمون فوالا باسكو لا بروميير فوا فاش كنا خدامين بايبرنيت بوحدو لابيل ديال لا ميثود اللي كنا خدامين بها كانت اون ميثود اللي سميتها سيف بور انغيستري ان اوبجي او نيفو ديال لا باز دوني. الوغ Mhm. هذيك سيف سي اون ميثود ديال ايبرنيت وهذاك الشيء ديال لا سيسيون فاكتوري والسيسيون هذوك سي سون دي كلاس و دي انترفاس ديال ايبرنيت فهمتيني. دونك Oui. دابا ملي اشنا هي هذا ديال جي بي ال فوالا هذيك سي اون انوتاسيون ديال جي بي ال فوالا ايفيكتيفمون دونك تخدم مع اي او ار ام. دابا الكود ديالنا ملي كنكتبوه بجي بي ا كتكتب بشي حاجه اللي راها جلوبال اللي كاع لي زو ار ام تقريبا اللي كاينين بوغ جافا كلهم كيريسبكتيو كيريتيو من كيامبليمونتيو هذاك النورم جي بي ا. دونك انا نقدر نبقى نبدل في البروفايدر كيف ما بغيت سون شونجي لو كود كاع بلا ما كنبدل كومبليتمون في لو كود ديالي. واش دابا الفرق تيكون غير في هذوك لي موكلي؟ كيفاش لي موكلي في لامبورطاسيون شوف دابا معايا انت اشنو كتامبورتي ديال جي بي ا كون امبورتيتي ديال ايبرنيت الا بغيتي اه. لابليكاسيون ديالك بغيتي تميغريها لواحد لو ار ام واحد اخر راه الكود Mhm. ديالك كومبليتمون غيتبدل كامل فهمتي. فهمتك. مي وي. دابا ملي انت خدام بجي بي خدام بشي حاجه اللي جلوبال عليهم كاملين غتبدل غير البروفايدر ديالك غتحيد ايبرنيت وترومبلاسي بجي بي. الوغ طونش. دابا علاش ما بانش لكم هادشي مزيان هنا باسكو ملي كتكونوا خدامين ان بروجي سبرينغ بوت لامبليمونطاسيون باغ ديفو لامبليمونطاسيون باغ ديفو ديال جي بي هي ايبرنيت. داكشي علاش او نيفو ديال لي ديبوندونس اللي اختارينا في الاول ما اختاريناش واحد شي ديبوندونس اللي سميتها ايبرنيت. علاش؟ حيت لامبليمونطاسيون باغ ديفو ديال جي بي في سبرينغ بوت هنايا هي ايبرنيت. مي هادشي راه نقدر نبدلو كامل نقدروا فهمتك. نبدلو زعما لامبليمونطاسيون ديالو. وي. فوالا ايفيكتيفمون هادشي فوالا ايفيكتيفمون هادشي فوالا. دونك هنا نخليو هذا صلاح الدين حتى نديروها في لوتر بارتي في مينيت 1 هي الاولى عاد نرجعوا لها هنايا. دونك نمشيو لا كلاس فاكتور. Mhm. الوغ كونسيرنون لا كلاس فاكتور شنو نديرو فيها دونك نعطيوها حتى هي الاي دي ديال لا فاكتور. غادي نعطيوها يكون عندها نعطيوها لو نيميرو ديال لا فاكتور غيكون هو الاي دي. بلوتو ان نيميرو هو ليدونتيفيون واخا باسكو بارفوا كطيح في دي سوليسيون ياك اللي كيجيريو هاد لابارتي هادي كيكون عنده لاي دي في الباز دوني اللي كيبقى كي انروجيستري كيتانكريمونطا اوتوماتيكمون ياك. مي لو نيميرو ديال لا فاكتور كيكون ابار. غادي تكون تيجينيرا بالغوريثم اخر. فوالا فوالا ايفيكتيفمون دونك كيكون ان نيميرو دو فاكتور ابار باسكو لو نيميرو دو فاكتور راه خصو يريسبكتي. المهم كاين دي سوليسيون اللي لو نيميرو دو فاكتور خصو يريسبكتي واحد لافور دونك غيكون فيها لو مونطون ديال لا فاكتور. غادي تكون لا دات. وي نقدروا نديروا الدات ديال لا فاكتور. الدات ما خديتيهاش ما خديتيش خديتي داتا ماشي دات. خصها تانبوطا. اه سي بون ديجا. وغادي تكون غادي يكون واحد الكليون. وي غيكون عندها ان كليون.
سي محمد شفت ما كايناش سكينة وما درتيش لونغوجيستغمون تقدر تسول عليها ابخي. ماشي مشكل باسكو داز وي ما درتش لونغيستخمون مي تعذرت قالت لي ما غاداش تعذر تكون ديسپونيبل في هاد السيمانه كامله كلها. داكوغ. دونك لونغيستخمون انا نديرو باش نحتاجو شي واحد مي سكينه جو بونس واقيلا على حساب ما فهمت في الميل باسكو يلاه قريتو هي دابا كانت صيفطاتو عندها لاكوشمون هاد السيمانه هادي الوغ غنخليو تتبارتيسيبي مع شي جروب واحد اخر في البروجي. داكوغ. مي لونغيستخمون انا درتو دابا باش لا احتاجيتو نتوما من بعد. دونك هنا غادي تكون عندنا مينيتو 1. effectivement غتكون لا غولاسيون مينوت 1 ونعطيوها لا كولون دو جوانتور نسميوها اي دي كليون. نرجعو دابا نطريطيوها في لابارتي الاخرى. بالنسبه للكاسكاد نزيدوه هنايا ولا نزيدوه في كليون؟ تزيدها هنايا الكاسكاد غتعطيها بالنسبه لكل شيء. غادي نشوفوا الا غادي يكون واقيلا مشكل في الديليت بالنسبه للاخرين. ميم في لونغيسترومون الا بغيتي تونجيستري تقدر باسكو غادي ناجوتيو لو كليون بوحدو عاد نقدروا نعطيوه الفاكتور. فوالا ديرها دابا غير في الريموف وعاد من بعد نشوفوا شنو غادي ندير. وافاك بغيت نسولك امتى كنديروا ديك مابي باي؟ دابا الماب دبي غادي نديروها من الجهه الاخرى باسكو دابا عندنا هاد لا غولاسيون ديال مينيت 1 ياك وعطيناها لا كولون دو جوانتور هنايا دونك غيكون عندها هو اي دي ديال هو هاد كليون اي دي فوالا عطيتيها لا كولون دو جوانتور غيكون فيها سميتيها الاي دي كليون ياك دونك او نيفو ديال لا باز دوني جرينا هاد لابارتي هادي دابا بوغ شاك فاكتور غادي يكون قدامها واحد الفورين كي اللي سميتو اي دي كليون. دابا هادي سيت اون غولاسيون بي ديريكسيونيل ياك دونك باسكو فيها من بارتي مينيت 1 وفي لوتر بارتي 1 تو ميني. حنا هاد لابارتي جيريناها في لابارتي ديال مينيت 1 ما كاينلاش نعاودو نجيروها في لابارتي ديال 1 تو ميني فهمتيني. دونك هنا دونك هنا خاصنا نسبيسيفيو ليها كوم كوا فين جيرينا هاد لابارتي هادي حنا فين جيريناها في كلا تريبي او نيفو ديال لا كلاس فاكتور كليون دونك هنا غتبريسيزي لها ماب باي بلا تريبي ديال الكليون اونتر اكولات ولا اونتر كوت ولا غير لا اونتر لي دوبل كود. صافي هادشي غادي يكون من هاد الجهه. فوالا سا مارش وغتجينيري لي جيت سيتر بالنسبه لي دو غنخليو نكارديو غير لو كونستركتور بار ديفو نعدو هاد لابارتي هادي ياك ديال لاجو ديال لي كليون بلوس لي فاكتور ونزيدوهم مزيان يبانو لنا لا ليست ديال لي فاكتور كيتزادو مزيان عاد لابارتي نمشيو نزيدو لونتيتي ديال الغولونس من بعد. داكور سي بون راني البروجي فاش تالي باش نكريو لي نشوفو لي طابلو واش غيتكرياو. غادي خصنا واقيلا نزيدو شي فونكسيون ولا ديال الاد ديال اش ديال الاد نزيدوها فاكتور باش ان فوا تكري لا فاكتور لا سي بون ديال واش لابارتي هادشي غادي نخليو تبداو دابا حنا فاش غتراني البروجي ديالك بغينا يكري لينا غير لي طابل ابارتير من هاد لي زونتيتي هادو وي دونك فهمت صافي دابا راني فوالا لونسي كوم بروجي سبرينغ بوت
باش نشوفوا واش يطلع لنا شي بروبليم. سي بون راه دوزنا لا كرياسيون، ندوز فيريفيي لا باز دوني. داكوغ. سي بون كيبان. وي دخلت effectivement. الكلي وي. فوالا دخلت. طاب نشوف لا ستركتور ديالو. فوالا عنده اي دي نيميرو كونت ريزون سوسيال. هذا الكليون ياك ماشي لا فاكتور. وي. فوالا رجع دابا لا فاكتور نورمالمون خص يكون فيها الفورين كي. آه. آه. عرفتش شنو فاكتور. فوالا فيها الاي دي ديال الكليون، فيها الاي دي، لا دات ديال لا فاكتور، المونطون دو لا فاكتور، النيميرو بلس الاي دي ديال الكليون. صافي مزيان. الوغ غير باش نتفكروا شويه داكشي ديال ديال بي او. ديال جي بي اي اكسيتيرا. بوغ لو كليون نحاولوا ما نخدموش بسبرينغ داتا اللي كنا شفنا في لا ديرنيير سيونس ياك. سبرينغ داتا نحاولوا ما نخدموش به. دونك حاولوا تخدموا شويه ديال نخدموا كيما كنا خدامين في الاول. غتكرييو لاكوش ديالو، لاكوش ديالو غتكرييو لا كلاس ديال لا فاكتور، ديروا لابيل ديال لي ميثود ديال جي بي اي ونعدوا لها الانترفاس ديالها. لا ميم شوز بالنسبه للو كليون ياك. عاد ديك الساعه ندوزو للسيرفيس وندوزو للكونترولور. سا مارش. دونك عاد دابا عدينا لي زونتيتي. دونك كري باكيج واحد اخر سميه كومبون ريلونس بوان دي او. المهم هادشي كنا ديجا شفناه. غنخلي لكم واحد 5 مينوت دابا حاولوا تخدموا مي بلوتو بارتيسيبيو اونصومبل ياك. حاولوا تخدموا هاد لابارتي هادي بار لا سويت نجيو نشوفوها وندوزو للسيرفيس والكونترولور. كليون سي ماجوسكول غير باش تريسبكتي لي ريغل نورمال تعود عليهم. ديجا لا ليست ديال لوتر كلاس حتى هي. حاولوا ما تكوبيوش من البروجي الاخر اللي كان عندنا وتفكروا داكشي اللي كنا درنا كامل. دونك خصني نزيد حتى لي زانترفاس. وي غادي تزيد لي زانترفاس مي خدم بعد لا بارتي ديال نخدموا لو كونتوني لا ليست ديال لي ميثود اللي غيكونوا عندنا هنايا ياك. عاد ديك الساعه ندوزو لي زانترفاس لي ميثود نديرو ديال الكرود عاديين. ديال كرود عاديين. فوالا هما اللي بوغ لانستون هما اللي غادي نحتاجو باسكو غادي ناجوتيو دي كليون، نبغيو نموديفيو ان كليون، نبغيو نسوبريميو ان كليون، نبغيو نشوفو لا ليست ديال لي كليون ديالنا كاملين ياك. من بعد غادي نبغيو نشوفو من غير لي ميثود ديال الكرود العاديين شنو غيكون عندنا. غيكون عندنا اون ميثود اللي كتروتورني لا ليست ديال الفاكتور ديال ان كليون. سا وي. مارش. سا مارش. خليكم تخدموا هاد لابارتي هادي بيناتكم. بلا ما نجيب لك الفيشي الكونفيغوراسيون ديال ليبرنيس مازال. حاولوا سيل فو بلي بارتيسيبيو كاملين في لابارتي هادي باش اللي عنده شي مشكل سي ميو يشوفوا دابا.
مازال عليها الحال، مازال ما نديروهاش. كاين الكونفيغوراسيون fichier de configuration. مي بلوتو هنايا فاش ما بقاش عندنا لو فيشي دو كونفيغوراسيون باسكو الكونفيغوراسيون آه حطيتيها وي في ابليكاسيون بون بروبرتيز دونك راه وي هادشي كامل غيتخاد غيتحرى من داك الفيشي اللي سميتو بون بروبرتيز وغيتانجيكتا في داكشي اللي خاصو effectivement. فهمتي ماشي كيف ما كنا خدامين في الاول بداك لو فيشي دو كونفيغوراسيون ديال ايبرنيت وبالنسبة دابا لا سيسيون غادي نكريو حنايا ولا شي ديجا؟ فوالا راه هادشي هو اللي كنت ندوي لك عليه قبيله باسكو فاش دابا كنا خدامين بايبرنيت كنا خدامين سيسون فاكتوري كنا كنكريو لا سيسون فاكتوري بوغ سكونيكتي على باز دوني اللي كتمشي تاخذ لي زانفورماسيون من لو فيشي دو كونفيغوراسيون كتكونيكتا باغ لا سويت كنكريو لا سيسون ديال ايبرنيت باش نديرو لابيل لي ميثود ديال ايبرنيت مي اون فوا ملي دوي جي بي ما بقيتش كومبليتمون كندويو على لا سيسون فاكتوري ولا سيسيون ولينا كندويو على جوج ديال لي زوبجي وحدين اخرين اللي هما لونتيتي ماناجر فاكتوري بلس لونتيتي ماناجر فهمتيني نو صراحة نسيت هذيك لابارتي ديال انت تشوف دابا في الاول كنا خدامين بايبرنيت وي الايبرنيت كانت عندنا فاكتوري وكانت عندنا لا لا سيسيون ياك وي الوغ اون فوا باغ لا سويت ملي ولينا خدامين بالجي بي فاش كنا يلاه المره الاولى خدمنا بسبرينغ بوت وقلت لكم فوالا راه غادي نبداو خدامين بالجي بي ما بقاوش خدامين بايبرنيت وقلت لكم زعما لا ديفيرونس علاش هو داكشي اللي كنت شرحت لكم قبيله دونك قلت لكم بان الجي بي فاش كنوليو خدامين راه عندنا لا سيسيون فاكتوري وسيسيون اللي هما اللي كاينين ديالهم لونتيتي ماناجر فاكتوري بلس لونتيتي ماناجر سا مارش هادشي بغينا زعما ديال هاد لي ميثود كاملين ماناجر فيشي ديال الكونفيغوراسيون كتاخذ لي زانفورماسيون دو كونيكسيون وكتكونيكتا بلس لونتيتي ماناجر اتسمي او ام تري بيان بوين فارغول دونك دابا غراس لهاد لا نوتاسيون اللي عندنا في لا لين 8 غادي يمشي تكري ان اوبجي دو تيب انتيتي ماناجر فاكتوري اون سبازون على لي زانفورماسيون اللي كاينين في لو فيشي ابليكاسيون بون بروبرتيز ومن بعد غيتكري ان اوبجي دو تيب انتيتي ماناجر ياك اون سبازون على داك الفيشي انتيتي ماناجر فاكتوري اللي غادي يكون تكريا وغيتانجيكتا في هذا الاو ام هذا اللي هو دو تيب الانترفاس هذا انتيتي ماناجر دونك انا نقدر دابا نجي هنا في لا ليست ديال لي ميثود كاملين اللي عندي في هاد لا كلاس نخدم بهاد الاو ام هذا سون اوكان بروبليم هادشي كامل درتو هاد لا نوتاسيون هادي هاد الخدمه كامله اللي كنا حنا كنديروها في ايبرنيت ياك درتها هاد لا نوتاسيون هادي اللي هي ارباز بيرسيستونس كونتكست وبالنسبة لهاديك اروباس ريبوزيتوري تنديروها في الانترفاس ولا في هاد لا كلاس هادي ولا في لا الكلاس ديالو؟ لا شوف هذيك لا نوتاسيون ديجا ديال اروباز ريبوزيتوري ياك راه كنبين بان هاد لا كلاس غير باش تفهم راه ما نقدرش نديرها الانترفاس راه كنديرها الكلاس علاش باسكو كنبين بان هذاك لا كلاس اول حاجه كنرجعها سي كوم ان كومبوزون ديال سبرينغ وي اللي سي كوم ان كومبوزون ديال سبرينغ اللي تقدر تانستونسيا كوم ان بين ديال سبرينغ اللي تقدر تانستونسيا فهمتي باسكو ملي كتعطي انت ديك لا نوتاسيون ديال اروباز اوتو وايرد عقلتي لا نوتاسيون اروباز اوتو وايرد وي اوتو وايرد وكواليفاير هذيك فوالا اروباز اوتو وايرد لمن كنعطيوها لان اتريبي دو تيب الانترفاس دونك راسو بلوتو سبرينغ لو بلان وي لا لين 12 غتحيدها كري دابا الكرود ديالك عادي لا بلوتو ماشي 12 باردون 14 دابا حط الكرود ديالك عادي نيت باش تفكروا هادشي شويه جو بونس هادي راه عادي يعني داخله في الكروتشيه. وي مي دابا انت فين خدام في الفاكتور ديال الفاكتور ديالو وبدا في لا ميثود ديال السيف ديال وي فاكتور فهمتي
ابارامون من نهار سالينا لا فورماسيون ديال سبرينغ بوت ما بقيتوش خدمتوا هاد لابارتي هادي باسكو بانتو لي نسيتوها. هي هذه الصراحة هنا خصني شوف ندير افيشاج فاكتور اشنو بغيتي تعني بها صلاح الدين؟ نعم عادل. ايفيكتيفمون هادشي حتى انا اللي فهمت من لو نون ديال لا ميثود. هذيك افيشاج فاكتور صلاح الدين شنو بغيتي تعني بها؟ واش لافيشاج ديال لونسومبل دي فاكتور؟ لا ديال فاكتور وحده وي دونك خصك دوز لا لايدي ديالها. وعاد اون ميثود وحده اخرى اللي غتريكوبيري باغ نيميرو دو فاكتور. وبالنسبة غير هادي ديال وقيلا غادي ندير find by ID ياك. كاينه اون ميثود سميتها فايند وان. هي الأولى. فين هي فايند؟ كاينه زيد وي هي هذيك. ياك هنا ما عندكش كلشي ديال جي بي وي عطاها فاكتور بون كلاس والبريميري الاي دي وداك الاي دي اللي عندك بون فاكتور. صلاح الدين خلي الروتون كما كنتي كما كنتي داير في الاول. عرفتي علاش؟ حيت غيخصك تسد لونتيتي ماناجر فاش تسالي، داكور. والروتون خاصها تكون هي الانستركسيون الاخرى ما تقدرش تسد تما. لا ما تقدرش تسدها. وقيلا خصني نبدل حتى السميه ديال لا ميثود. لا هادشي فوالا كنت غادي نقولها لك باسكو حاولوا لو نون ديال لي ميثود يكون شويه سينيفيكاتيف. فوالا فاين فاكتور باي اي دي مزيان. ما غيديرش هنا قبل واحد الكويري لا ما جو بونس غادي يخص نورمالمون صلاح الدين وي. ما كاينش ديك الفايند لا ولكن دابا شوف راه ما كاينش هنا ميثود في الجي بي ولا ميم في ايبرنيت باسكو ملي كنا كنبغيو نجيبوا لا ليست ديال لي فاكتور كاملين قلنا ما عندناش اون ميثود بري ديفيني باغ ايبرنيت. قلنا حنا كنكريو واحد الكويري ياك كنا في ايبرنيت سميناها اش كيو ال ولا بلوتو هي سميتها اش كيو ال وفي الجي بي ار سميتها جي بي كيو ال. دونك ني غادي تكون كويري ولا جي بي كيو ال؟ لا كويري غتاخذ جي بي كيو ال فوالا ديال جافا بيرسيستونس. ديما الا خديتي ديال ايبرنيت وليتي خدام بايبرنيت ما بقيتيش خدام بالجي بي. دونك نهار تبدل لو ار ام غادي تجي تموديفي في لو كود ديالك. ام كرييت اصلا ناخذ هذه بلا اطوال جو بونس لا ضروري مع انا ما عرفتش قيلا صلاح الدين غير حيد ليطوال وديك ليست خصها تامبورطا.
فوالا هاد فاكتور راه لو نوم ديال لا كلاس اوني بيان داكور ياك فاكتور اللي كاينه في وسط الشين دو كاركتير ديال كريس كويري وي وي سميه ديال لا كلاس داكا وليست امبورطون لا لامبورطاسيون اللي درتي في لا لين 11 ما صحيحاش وي وي خليك في لا لين 29 ديما غادي تكون عندنا كويري بوين ليست بوين get result list pardon غادي يكون اون بارامتر الفاكتور ياك وي بالنسبه للاجو لاجو لا ميثود سميتها persist فوالا سينون تقدر تخدم بلا ميثود الثانيه اللي هي ميرج باش اللي هي ليكيفالون ديال سيف اور ابديت او ليو دو persist ميرج وي هاد ميرج كنا تنديروها في الابديت وحتى في لاجو وي ايفيكتيفمون دونك هادشي اللي قلت لك دابا سي ليكيفالون ديال سيف اور ابديت ديجا راه ميم بيرسيست راه عندها لو ميم فونكسيونمون ياك تقريبا ديجا انت فاش كتبيرسيستي ان اوبجي الا ما كانش عنده لاي دي كي انسيري الا كان عنده الاي دي كيعتبرها موديفيكاسيون وي بالنسبه للريموف خصنا نعطيو لوبجي ماشي غير لاي دي وي خصك تعطى لوبجي لا ديجا انت غيكون عندك اي دي ياك وندير خاصك الجيت تجيب فوالا سي سا خدم بلا ميثود اللي وجدتي find by id find factor by id صافي مزيان هنا بقى عندنا واحد لا ميثود وحده اخرى ديال الابديت بلوتو لا الابديت نخدمو بهذيك الاولى اللي سميتها الاد ياك بقى عندنا اون ميثود اللي غتطلع لينا لا ليست ديال وي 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 لا وسط لا ميثود اللي درتي لها لابيل صافي سي بون ما فهمتش في لا لين 39 find by facture by id دابا فاش غنكونوا كنسوبريميو غتوصل لا لين 39 قبل من ريموف غتمشي دير لابيل غتسد لونتيتي ماناجر دونك في هاد لو كا حيد لا ميثود وجيب لوبجي ديالك عادي
دونك هنا اون بارامتر ندوز للفاكتور. لا خليك في الاي دي مي داكشي اللي درتي اون بارامتر ديال لا ميثود ريموف. دونك هاد فايد نديرو في ان اوبجي هذا باش ندير لي انت قبل من ريموف فوالا غتجيب لوبجي ديالك. لا ما لا غتعطيه ال ان بوين فايند باسكو دابا بقيتي في لو ميم برينسيپ. انت كوبي لا لين 21 ودابا داك لوبجي فاكتور دوزو لداخل. قلتي خصنا واحد لا ميثود. وي اللي غطلع لنا باسكو دابا كنترطيو في لا كلاس فاكتور خصنا اون ميثود اللي غادي نعطيوها ان كليون تجيب لنا لا ليست ديال لي فاكتور ديالو. دونك فايند فاكتور باي باي كليون فوالا. لا غترتورني اون ليست ديال لي فاكتور. وي نعطيو لوبجي ديال الكليون ولا غير لاي دي ديالو. بونس غير لاي دي. لا خاصك تعطي ان كليون نورمالمون. دابا كيفاش غتخدمها هادي؟ سكينة، امل، زكية، عادل، كيفاش غتخدم؟ وي مي بوغ ان كليون. هاد لا ميثود ما عندناش عند ايفرنيت بلوتو ما كايناش اون ميثود اللي تخلينا نريكوبيريو هادشي دونك انا غنخدمو بالكويري. بالكويري en.create query دونك كتعطيها فروم فاكتور وير اسميتي لاتريبي ديالك ديال الكليون في الفاكتور. سميتو كليون. وير اي دي كليون لا رجع نشوف. لا الفاكتور سمينا غير كليون. لا سميتو كليون والباس دوني لي اي دي كليون دونك حنا غنخدمو دابا بالكليون. والكليون ايكال دو بوين. المهم حنا نديروها كوم بارامتر دو بوين سي ولا دو بوين كليون ومن بعد غادي نرجعو نديرو ليه كويري بوين سيت بارامتر نعطيوه نخدمو بالنيم ولوبجي. الثالثه لو نون اللي سمينا غير سي ياك اونتر لي دوبل كود. لا اونتر دوبل كود الفاليو ديالو باش بغيناه يعوضو بالكليون اللي عندنا اون بارامتر. سا مارش دونك دابا غتكمل الكويري ديالك كتخرج منها لا ليست بلا ميثود اللي درتي لها لابيل قبيله get result list فوالا هذيك. سي بون روتورني في الاخر. سا مارش دابا لا ميم شوز غديرو بالنسبه للكليون. عفاك ما يمكن غير هاد كرييت كويري ما فهمتش هاد دو بوين. هذا هاد دو بوين هادي كتبريسيزي بها دي بارامتر خليك تعوض لا فالور ديالهم من بعد.
فهمتيني؟ دابا حنا سكي نوز انتيريس شنو قلنا ليه غتمشي تجيب لنا من لا طابل فاكتور ياك وير لو كليون داك لاتريبي كليون غياخد واحد لا فالور نورمالمون اشنو خصو ياخد هاد لا فالور هادي هاد الكليون اللي عندنا هنا انت ما يمكنش لك غادي تحطها هنايا فهمتي دونك كتحط ليها واحد لانديس واحد السميه اللي كتسيتيها كوم بارامتر هنايا كتقول لي هاد السي هادي راه غتعوضها ليا بهاد الكليون بهاد لوبجي كليون سي بون فهمتك. صافي دابا هاد بالنسبه للطابل الكليون المهم نخلي لكم واحد 5 مينوت تعدوا في هاد لابارتي باغ لا سويت نرجعوا